السلام عليكم الغوالي والعزاز، حبايب القلب، جمهور العالمي، جمعة مباركة وربي يحفظكم ويسهل أمركم يا رب. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يسهل أمركم ويحفظكم بهذه الجمعة المباركة يا رب، دعاء من صميم قلبي. فاليوم حبيت أسوي كباب بإيش؟ بالفرن، كباب مشاوي كامل مع الخضروات كله بالفرن. فإن شاء الله يكون يعجبكم هذا المقطع. وقبل ما نبلش لايكاتكم ونبلش ونصلي على الحبيب محمد وآل محمد، لأن أني بصراحة أول مرة أكل كباب بالفرن. خلينا نشوف شنو الطعمة. يا بسم الله. بس تعرفون لازم أول شيء واحد شو يسوي؟ يجرب بدون خبز. بسم الله. يا عيني شو اخبار؟ ما عليه كلام. هذا اللبن مال ايش؟ مال بقر بالشنين يصير يخبر. تعال هنا، هذا هيك، خلينا شوية كرافس، بس كرافس وكباب. والله جربوه شيء يخبن. الواحد شوي يغير من طريقة المشاوي. سوينا لفة هيك، طماطم مشوية بالفرن، فلفل أحمر مشوي بالفرن، فلفل أصفر مشوي بالفرن، بعد خلينا شوية كرافس. ايش ظل؟ ما بعرف، خلينا هاي الفلفلاية هيج ونلفها لفة الزينة. ما خلينا بصل. يا رب لك الحمد. عشيت المحسوني والله مسويته شيء يخبل، يعني ماكو اي فرق بين المنقل وبين الفرن، بس انه شنو دماغنا دائما تحسس يعني هذا يفرق عن هذا. دائما تعرفون إذا ما ندار المصور ما يدارينا. ايش خلنا نرى بعد هذا شيء مع بصل. هاي لفة المصورنا العلم ابو الحكم من زمان ما طالع ويانا. تعال ها قول رحم الله والديك، قول شيء عشان شافت اللفة انصدمت. ها شاف اللفة انصدم هذا. طبعا ابو الحكم صار له فوق ال كمل كمل كمل، اشتغل يا كمل كمل اخوي كملها عادي عادي. هو خطيه يخاف لا يطلع صوت مثلا هو جاي ياكل يزعج المقابل. الله شو عجبني السالفة بدون خبز. أنا أموت على الكرافس ويا المشاوي، عرفت شلون؟ أموت. أطيب شيء عندي ويا المشاوي الكرافس، أحس طعمته تكمل يعني بالكرافس. الحمد لله. ربي لك الحمد حتى ترضى وبعد الرضا يا رب. مثل ما شفتوا شباب، تعرفون هاي من اشبع اكو ما عندي تخلص ما تخلص، هاي السالفة مو. فان شاء الله يكون عجبكم المقطع، واهم شيء لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. يا احلى جمهور بالدنيا، اموت عليكم. bye bye.